هنا بعدنا بالبداية، يعني ما بها تشيك من الباراشوت، ما اعرف ليش. اكو واحد فوق. اروح بسرعة بهذا البيت بلكت نلقي السلاح. طبعا النشان هم انا صححه. هاي صندوق مثلا، هذا صندوق تجي عليه وهو صناديق، هذا مال طاقة. okay صار عندي طاقة هنا، رشاشة وطلقات. حلو، طلقات هم وياها. النشان طوروه شوي يعني حسنوه. هسه شنو لازم واحد على كيف كيفه منه، ما اعتقد يجون لان هي النهاية مال الخارطة. اكو واحدين كذا. طبعا الاسماء بدأت تظهر باللعبة، قبل كان ما تبين الاسماء. فهو يبقى مسألة الجرافيك. بعض الاشخاص قال حلو مال قال، بعض الاشخاص كله حلو حلو مدرسة، كله ادوية ادوية، طلقات هنا مال المسدس، بقى هالشغلات الجديدة الحلوة. طلقات مال المسدس كلها اخذتها ما عدا الرشاشة مشايلها. حلو، ماكو حد، اكو واحد، اكو واحد هناك بالبيت، اكو هناك معركة طبعا بس ما اقدر اقتله منه. بسرعة بسرعة خل نروح، لازم اروح على النقطة بالخارطة. اول فيديو نزلته باللعبة كنت كل شي ما اعرف بيه، لان اصلا ما لاعب النسخة مال Battleground على الكمبيوتر. بس خلنا نشوف. فاللعبة حلوة، تحكمها سلس سهل، واعتقد صلحوه شوية. هذاك واحد، طلقات خلصنا، طلقات خلصنا. اجيب المسدس. بعيد، شلون تجي الدائرة؟ وين اروح؟ لا لا لا، منا منا. عندي طاقة بس خلي اسحب. طبعا هذا هناك شلون رميت عليه. لا لا، شكلي راح اموت، لازم اسحب شاجوري. شاجور اسحب. ماكو احد لاحقني. اوه واحد رمى عليه طاقة، طاقة، خذ طاقة. الكرة بعيد. تكاتلوا اثنين. هاي رشاشة. بسرعة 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 جيبه. okay. لا اوه ذكرني مدير، ما عندي طلقات، ما بها طلقات، ما بها طلقات، خرب النت. موت، ما يموت، لك تموت. طاقة شلون هاخذه؟ لا طاقة لازم يضل دايسة يلا ياخذها. خلينا نشوف، هسه يطب لي واحد رأسا. من عيوب التحديث انه من تلقي رشاشة، ها اكو واحد انقتل. العيوب انه من تلقي رشاشة لازم تلقي صندوق طلقات ويا، اذا تلقي رشاشة واحدة ما بيها طلقات. ايوه هسه رشاشة هنا لقبوه صندوق كامل من المعدات. okay طاقة هم. ذاك واحد، ذاك واحد. ال zoom حسنوه شوي باللعبة، اعتقد انه اطلع احسن لي، لازم اطلع. طبعا ما حجيب الاول، ما اقدر، ما اجيب الاول كذي. حيل هواي قتلوه. طبعا اكو واحد هناك، خلنا نروح له. دول اثنين. اختفوا لو انقتلوا. ذاك واحد. هروح لهم. Go go go. ذاك واحد. يتعاركون هناك. خلي يموت واحد منهم عمود انا اقدر. اي ينقتل واحد منهم. جيد. واحد على البيت. تعال يا حلو، تعال تعال. موت يا حلو، موت. هذا الاول. مثل ما قلت انه الاسم قام يظهر، الاسم بدأ يظهر. هنا الصندوق تقدر همينه تاخذ طلقات وطاقة، تاخذ الشغلات اللي تفيدك. ال AK ما اريدها. ذاك واحد، هذاك مدنج طبعا، مدنج ما يدري عن هنا. هذاك واحد نجي. لقفتك يا حلو، تعال يا حلو. Online online طبعا مارك اونلاين. الحاجز مال الطاقة وصل. طبعا ذاك حيموت، ذاك حيموت اللي ورا يمكن مات. واحد يرمي بمسدس. لا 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 لا، شنو شنو موت ليك. طاقة كان قتلني يا يابي. طاقتي وينها؟ والله ما ادري طاقتي وينها. هاي الواحد ال HP بقوا 5، يعني 4 وياي. طاقتي وينها يا ابوي؟ لا لا، rank 4. يلا جيد. طاقتي ما اعرف يعني هذا الجو ال HP الطاقة ولا لا، والله ما ادري. اتمنى عجبكم هذا الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك للمزيد. كان معكم علي العراقي، والسلام عليكم.